لقيتيني جامع لك الباليزه ديالك واحد ليا مع دوار في افريقيا. وغا شوية ديال الصبر القجع. راه الصبر كيدبر. كتبان لي باغي ترجع للفتح تولي تنافس على المركز الخامس. الله يحفظك اودي هدياس، عتقتيني يا راس البطيخه. هي قلتي لي غتربح باهداف غزيرة وحصه عريضة. كشتي دابا السي القجع باقا تابعنا كاس افريقيا، قلنا نخلو شوية ديال الرصيد ديال الاهداف لا نبركو على الدص. وحنا مع فرقه مسلفه القجع الفلوس باش تجي في الكار ديال الغزالة للتيران. واحلين مع فرقه كاريه عاد جنوب افريقيا. لا السي الكركي خاصني نجري لك. وتدنا السي القجع راك مقطوع تيجيب لك شي كارو. ايوا صافي، واحلين مع منتخب الاكلة المفضلة ديالو هو تمساح معمر بالبيض. والبيض ديالاش؟ هو البيض ديال العوا. لا صافي الركراكي خاصك تمشي في حالاتك. وانت شوف السي لعبنا ضد العوازه ديال محطات ولاد زيان وما ربحناهم بزز. الدراري قشابتهم واسع كيضحكوا بزاف شتي. وانت شتك باقي واقف. واش نبرك؟ ماتش ربان من الدوري التميز. اما ماتش ما والو، منتخب ديال الزعتر. يا شكون انت؟ جيت لهنا باش تعوضوني على الخسارة، ولكن حنا راه ربحنا. غتعوضوني على تلفازتي تعصبت ولا حتى ما نشرج. راه ما ماتش ما والو، هذاك لعب كتلعبوه فكرتونا. دابا حنا اش مطلوب منا؟ مطلوب منكم تشروا ليا تلفازه وتلقاو ليا خدمة وسكنه، او حتى حاجة ما بقات كتفرح في هذا البلاد، لا منتخب لا فراقي لا صحة لا تعليم، لا حول ولا قوة الا بالله. الدجاج داير 30 درهم، وين غادي بهادشي؟ راه عيينا، امتى غنفرحوا ونخرجوا نحتفلوا؟ هذا هو المواطن. هذا هو. قال مشي مواطن يا ابراهيم. انت راك مواطن، انت المواطن الصالح. بس مانيش انا صالح، انا ابراهيم. وبونو اش كدير تما؟ وانت كتشوف كنعمرها واحد البراد ديال هادشي. ايه ومخلي الجول خاوي. ولا ما تخافش، اكرد وعبقى الرحاض ديال. وانت واش معول ليا على دوك المشلين؟ راه الدفاع ديالنا خاصو اللي يدافع عليه. اصافي كون هاني الركراكي، انا غادي ورد معاك البال داك البراد وكب ليا معاك شي دكه نشد بها الستون. هو السبع جايب لكم بيلانش. الله يرضي عليك اولدي. هكاك كنعايروك على مصلحتك. والركراكي مهرس رجلي وجايب بيلانش ويماركي زياش. راه حنا دوينا معاكم، اول واحد ينفذ البيلانتيات راه هو زياش، ومن بعدو رحيم، وثالث واحد هو دياز. يلا الزلزول تحرك، سير دبر على شي بيلانتي اخر وغتلقاني بارك هنا. يلا بالي. ايوا صافي، خدم يا التاس بسعد الناس. بيلانتي جابو الله. والله ما كذبتي، ارضك جلده لهنا. ماركيتي الاولى زياش، عطيني حتى انا نماركي شوية. لا انا اللي غنماركي، غاتكمش. ولا انا، راه انا كنلعب في الريال مدريد. ايوا انا راه كنلعب في غلاطا، وانا مع كبور الحبيب. وراه قلت لك انا ولا انا. والخوت واقيلا انا هو اللي جبت البيلانتي. لا وراه قلت لك انا ولا انا. راه تا انا كنلعب في العين. وانت شكون سولك؟ ما بغيتوش تعرفوا العين ديالاش؟ البيت الثاني في خاطر التواركه وشي محساده. واخيرا ماركيت اول بيت مع المنتخب. شوف ماركا بيت وهز في يدي، حنا ماركينا جوج وما درناش هاد الحالة، عياقه ديال والو. كاين شي مسيحي سميتو عبد القادر، الله يرضى عليك اودي اناحي. كي جيتك تمريره مليحة تو الجول. كاين ما قالوا لك نحله تا كتعطي العسل. تاش من نحله ولا باعوضه، ترى النحلة كتعيش 45 ساعة وراه سالات لي في قطر. وانا اللي ديما رسمي مع مارسيليا وكنلعب وكنعطي في البيوت ونعطي في التمريرات وما معيطش عليا، ومعيط على اناحي اللي جالس في البونتوش. وانت اش كتعرف؟ انا لاعب ديال المنتخب وانت لاعب ديال الفراقي. عرفتي اش غدير؟ غنوريك الحل باش يعيط لك الركراكي. يلا تفضل قول لي شنو هو هاد الحل. ساهله، غتبقى تجر رجليك في الماتشات، غيجي المدرب ديال مارسيليا يحطك في البونتوش، غيجي يعيط لك الركراكي من وراها باش يعطيك الثقة والحب، وها انت كاين في المنتخب. انت خلينا من الهضرة، انت وزياش راه شادين عليه شي طوسي. وبونو اش كدير تما؟ وانت كتشوف كنعمرها واحد البراد ديال هادشي. ايه ومخلي الجول خاوي. ولا ما تخافش، اكرد وعبقى الرحاض ديال. وانت واش معول ليا على دوك المشلين؟ راه الدفاع ديالنا خاصو اللي يدافع عليه. اصافي كون هاني الركراكي، انا غادي ورد معاك البال داك البراد وكب ليا معاك شي دكه نشد بها الستو. سلام كوكو، ça va؟ اهلا الزلزولي، تا كي داير؟ تعال نبوسك. كتقهرني انا ودابن بن محمود، كتسالي معايا في راسك انا راه كنحسدك. خدمتك تبوس اللعابه وتضحك زياش وكتشد 20 مليون في الشهر. كالزلزولي حاضيني في رزقي وفي رزق ولادي. او ما بدلك انا. شوف لا تجي الركراكي. انت كيفاش الركراكي؟ وشنو نهار وصلتي داك demi ال finale ما بقيتي قرقبتيها، خاسر مع سان داونز مازيمبي ديال جنوب افريقيا. من داك الوقت واللاعب اللي ما كيلعبش كتجي تعيط ليه المنتخب وبارك تعطيهم في الثقة والحب. قال لك لا منتخب ولا مسلسل، سامحيني. اسيدي هادشي كامل في قلبك، ومن وصلنا هاد الهضرة غتجمع ليا حوايجك وتمشي في حالاتك، وديك 20 مليون يشد شي واحد من غيرك اللي كيعرف ليها. شتي قيدتهم لقيت لهم السلوكه. وقول لي با الركراكي، هاد ال concours ديال هاد الخدمة امتى كيتفتح؟ صافي من دابا تقبلت هاد الزلزولي، مبروك عليك. الله يبارك فيك اودي الركراكي، وهذه خدمة نقية.